السلام عليكم، مرحبا بكم متابعينا الاوفياء. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بكامل الاحوال ان شاء الله وصحه جيده. اليوم غادي نهضر لكم على واحد المشكل اللي هو كنعانيو منه كاملين، واللي هو تساقط الشعر. الصراحه هذا المشكل اللي كاملين كنعانيو منه، كاملين ما خلينا ما دهنا لشعرنا باش ما يطيحش. بالنسبه لي انا شعري كيطيح بزاف، ما خليش ما جربت ليه، درت ليه وصفات طبيعيه، درت ليه زيوت، درت ليه بزاف د الحاجات. ديما كنت كنشك في راسي انني كنعاني من شي ورم لا قدر الله، لانه شعري كيطيح بزاف. اون فوا كنشد في شعري كيطيح. بقيت كنجرب في هذه، كنجرب في هذه، شاك فوا كنجرب شي حاجه ما كتعطينيش النتيجه. حتى لدابا لقيت واحد لي زومبول ديال سالير، مهم بلاسينتا اونتي شوت، اللي هما مزيانين لتساقط الشعر. قلت حتى هما نجربهم، يعني كيف ما كنجربوا اي حاجه نجربهم حتى هما. جربتهم الصراحه وعطوني النتيجه، وشعري ما بقاش كيطيح ليا بزاف كيف كان. اني يلا بديتهم دابا بريسك 3 سيمين باش بديتهم، صراحه عطوني ليفي وحسيت بالنتيجه ملموسه. وحتى واحد لو شامبوان بدلته حتى هو الصراحه عطاني النتيجه. وبغيت نشارك معكم هاد التجربه لانني انا صراحه كنت كنعاني بزاف وعاد لقيت الحل دابا. وبغيت نشارك معكم الحل حتى نتوما، يعني نقدر حتى نتوما يفيدكم كيف ما فادني انا. ما خليش ما جربت، وهذه هي الحاجه الوحيده اللي عطاتني النتيجه ديالها، هي هذه. غنجربها معكم ونتمنى انكم حتى نتوما تجربوها وتلقى النتيجه ديالها وتعطيكم المفعول ديالها، وحتى نتوما ما يبقاش شعركم يطيح كيف ما انا. لي زومبول كيف ما كتشوفوا، هادو لي زومبول ديال ساليرن بلاسينتا كيف ما كتشوفوا. هذه هي لابواط ديالهم. هذه فيها 4 لي زومبول، انا تقريبا استعملتهم كاملين 3 سيمين، يعني مبقاش فيها وحده. كيف ما كتشوفوا هي هذه. هادو هما لي زومبول اللي هضرت لكم عليهم. هادو هما لي زومبول اونتي شوت اللي كيحميو الشعر من تساقط الشعر. مهم هما ساهلين في الحلان. كاينه واحد اللعيبه ديالهم فاش كنحلوها هكا، كاينه هادي كنديرو ليها هكا كنحلوها، وهي فاش كنديرو بها للشعر. المهم هادي حتى كنخرجوا كنديرو الدوش ديالنا عادي، كنغسلو شعرنا بشامبوان ديالنا بديميلو ديالنا، اي شامبوان اي ديميلو كنغسلو بشعرنا. نخرجوا من الدوش ديالنا نشفوا شعرنا بفوطه، نحاولوا نشفوه مزيان. عاد نديرو هاد السيروم كيبقى فيه ما نغسلوهش، كنديروه نماسيوه مزيان، نديروه في الجلده ديال الشعر ديالنا ونماسيو شعرنا مزيان صافي. وديك الساعه نغطيوه ونخليوه فيه، ما نغسلوه ما والو، باسكو ماشي مضر، ما فيه لا ريحه خايبه لا والو، بالعكس زوين وما فيهش ريحه. كنديرو فاش كنحلوه كاين واحد اللعيبه ديالو باش كنطيقوا. هذه زاجه ديال الزاج، هذه كنحلوها من هنايا. هاد اللعيبه المهم انايا ديجا طيحتها ما عرفتش فين. كنحلوها وكنديرو هاد اللعيبه بحال هكا كتحل من هنايا، وكنديرو بها لشعرنا. كيبقى يهبط لنا يعني قطره قطره. كنديرو الشعر ديالنا على خاطرنا، يعني على خاطرنا بشويه بشويه، ما كيتخوالينا ما حتى حاجه، يعني لكم كيف ما بغينا نديروها حنا اللي كنتحكموا في هذا. الصراحه انا استعملتها وجربتها وعطاتني المفعول. شعري ما بقاش كيطيح بزاف، بداش كتنوض ليا الخلفه في شعري، بداو كيعمروا ليا الفراغات. صراحه زوينه بزاف، وانا كنصحكم انكم تجربوها وانكم تشريوها. نخلي لكم لو سيت انترنت ديالهم فين تقدروا انكم تشريوها. من تقدروا تلقاوها في الصالونات، كتباع في الصالونات، كتباع عند في لي بارفيمري، في لي بار جو سي با واش لي بار فارماسي كتباع. المهم لي بارفيمري ولي صالون كتباع فيهم. حتى في لو سيت انترنت ديالهم تقدروا تشريوها. ميم با كدير واحد 80 درهم ولا 90 درهم الصراحه. ولكن اون بواطه هذه كامله ب80 درهم، يعني فيها 4. تقدري الا كان شعرك خفيف والا كنتي غير بوحدك تقدري هاد لامبول ديريها 2 المرات، يعني كتسد. تقدري انك تسديها وتحتفظي بها حتى لا سيمين بروشين وديريها، يعني تقدري وحده ديري فيها جوست 2 سيمين. يعني
هادي غدير لك شهر، غتقدر دير لك شهر ونص يعني، وعندها المفعول ديالها واعر يعني. غتخسري 100 درهم ولا شعرك في شهرين وغتعطيك النتيجه. من با كنتي كتبقاي تجربي في هادي وهادي وهادي وما كتعطيكش نفس النتيجه. الصراحه هذه غزاله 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 بزاف، كنتمنى انكم تجربوها. انا الصراحه جربتها وعطاتني المفعول، كنتمنى انكم تجربوها، ونتمنى انها تعطيكم النتيجه وتعطيكم لافي، وغادي تلقاو ان شاء الله النتيجه من بعد ما تجربوها وتداوموها. من بعد شهر غتبدا تبان لكم النتيجه. الصراحه انا بانت لي النتيجه من ثاني استعمال، بانت لي النتيجه. جربوها حتى نتوما وما غتندموش عليها الصراحه، وغتشكروني عليها. انا غنخلي لكم لو سيت انترنيت ديالهم فين تقدروا تشريوها. كيوصلوا لا ليفريزون ا دوميسيل، وصلوها لك حتى البلاصه اللي كاينه فيها، عاد تقدري تخلصي. سينو تقدري الا لقيتيها في لي صالون اللي حداكم وهذا، تقدري تاخديها من الصالون، تقدري تاخديها من الطارفيم، غير على حساب نشوف فين كاينه. الا ما لقيتيهاش تاخديها من لو سيت انترنيت وغادي توصلك ان شاء الله حتى للدار. انا غنخلي لكم لو سيت انترنيت ديالهم، كنتمنى انكم تجربوها وتعطيكم المفعول. وسمحوا لي الا طولت عليكم، وكنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في كامل الصحة والعافية ان شاء الله. وما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تخليو لايك وتخليو ابوني لاشين باش يوصلكم كل جديد. وان شاء الله غادي نتبع هذا الموضوع وغنبقى كل مره نجيب لكم الجديد. نتمنى انه ديروا ابوني باش يوصلكم الجديد، وبارطاجيو الفيديو مع صحابكم باش يشوفوه. وما تنسوش دعموني بابوني ولايك لاشين ديالي. au revoir merci.